مساء الخير عليكم. النهارده ان شاء الله هنتكلم عن الفرق بين الفرن وبين الميكرويف. قلنا زي ما احنا قلنا طبعا الفرق بين الميكرويف والفرن انه الفرن ده بيشتغل بالكهرباء مش اشعاع حراري زي الميكرويف. الميكرويف بيشتغل بالاشعاع الحراري. الميكرويف ده بيبقى عبارة عن موجات كهرومغناطيسية بتطلع اشعاع حراري، بتنزل على الاكل فبتسخنه، وده بيسخن الاكل من جوه لبره. يعني معنى كده انك انت لو حاطط بيض مقلي، بيض بالقشر بتاعه، ما ينفعش تحطه في الفرن بالقشر بتاعه. انه عشان تشويه يبقى لازم تحطه في ميكرويف، ما ينفعش يتحط في الفرن. فالميكرويف بيشتغل بيسوي الحاجه من جوه لبره، لكن الفرن العكس، بيشتغل السخونيه بتاعته من جوه لبره. يعني ما ينفعش احط البيضه زي ما هي بقشرها كده في الفرن، لان لو حطيتها هتفرقع. في الميكرويف لا، مش هينفع، ممكن تتشوي عادي، مفيش مشكله فيها. الفرن بيشتغل عباره عن كهرباء، يعني هو سلك كهرباء او مواسير كهرباء بتسخن، سخانات كهرباء بتسخن وبتسوي الاكل، وممكن يبقى فيه شوايه في ده او في ده عادي، مفيش مشكله فيه. يبقى هنا الفرق ده كهرباء وده اشعاع حراري. بالنسبه تاني للفرن بيبقى اقل سرعه في التسخين بتاعه من الميكرويف. الميكرويف بيبقى اسرع. الفرن لسه بيبتدي على بال ما يسخن المواسير بتاعته، انما ده بيبقى اقل شويه في التسخين بتاعه. الميكرويف فيه عباره عن صينيه دواره بتلف عشان تسوي الاكل من جميع الجهات. الفرن لا، ما ينفعش. الفرن زيه زي الفرن بتاعت البوتاجاز بالظبط، بس اللي بيختلف ان ده غاز وده كهرباء. وفي افران بتبقى كلها كهرباء زي البوتاجاز، دي بتبقى اسمها بيلت ان. دي اللي بتحط في المطابخ اللي هي الامريكاني، او نظام الديزاين اللي هو الامريكاني. تاني حاجة انه زي ما احنا قلنا برضو ان الميكرويف ليه قاعدة دوارة، الفرن ما فيهوش قاعدة دوارة. درجة السخونية بتاعت الفرن بتبقى أعلى من الميكرويف. ده كده الفرق بين الميكرويف، مع اختلاف المساحات في الحجم الداخلي في الفرن أو في الميكرويف. يعني ممكن مثلا يبقى فيه مساحة الفرن مثلا تبقى مثلا على حسب الصينية اللي بتبقى موجودة جوه الفرن، بالسعة اللترية بتاعتها 30 لتر أو 35 لتر أو 40 لتر أو 38 لتر على حسب الصينية بتاعته. وفي أفران بتبقى مثلا كبيرة لغاية 60 لتر. وبالنسبه للميكرويف برضه بيبقى نفس الموضوع بالظبط. اتمنى يكون افدتكم، واستنوا المره الجايه ان شاء الله هقول لكم الفرق بين الغساله اللي من فوق والفرق بين الغساله اللي من قدام ان شاء الله باذن الله. كونوا معنا.